مساء الخير البنات، راني كملت وراني درت العشاء تاع اليوم وكملنا العشاء ودرنا. دوكا راني حطيت le gâteau، ها هو le gâteau اللي خدمتهم اليوم، وها هو الديكور تاعي اللي درتو، c'est mon décor. والعشاء كامل اللي كنتو تشوفوا فيه sur YouTube، sur ma page، كل حاجة درتها انا بيديا. Voilà le gâteau هاوليك تاع la meringue et le biscuit roulé هاوليك، ce qui fait هايليك. هذه هي la table، هذه هي la table. والعشاء نصورته لكم، دوك نحطه لكم وتشوفوه واعطوني رايكم. ما تنساوش ديروا لي like، ما تنساونيش وكونوا معايا abonnés هكذا باش تشوفوا حاجة اللي نحطها، باش تشوفوها وتعجبكم. حاجة اللي تعجبني لازم تكون ثاني تعجبكم. و bonne fin soirée، à la prochaine. كل عام وانتم بخير يا البنات، ولحقوا بالعام الجاي تكونوا بصحة والهنا، وكون معكم جديد، كل حاجة تكون معكم جديد. دوكا نقول لكم بقاو على خير وبسلامه. وها هي la table تاعي وشوفوها كيف كانت. Bye bye les enfants، bye bye، مع السلامه، à demain ان شاء الله.